السلام عليكم. سلام السلام اختي الدريسيه، ça va؟ كي دايره؟ لاباس طلعتك عليك؟ عا بزاف، دايرة compte privé، طلعتك عا بزاف، بديت كنقلب لتحت. الله يرحم لك الوالدين، ça va؟ الحمد لله، بداي. غنبدا لك. المهم قصتي راها قصه، انا مزوجه، تعرفت على راجلي كانت عندي 21 عام، دابا عندي 48، 48 عام. كلشي على 48، كملي. الو. كلشي على 48. قلت لك المهم تعرفنا صغار، تزوجنا، ولدنا، بنتي الكبيرة عندها 23 عام دابا. ما شاء الله. عندنا اربعة الوليدات. ايوا اختي، دابا شنو غيطرا؟ هادي 4 سنين مشات تعرف ليا على واحد البرهوشه عندها 26 عام، مشات تعرف عليها، عطيتو 3 شهور ما بغاش يتقاد، رفعت دعوه باش نطلق في فرنسا. وفين هاد البرهوش؟ عارفه يكون عارف المغرب، هما هنا لا. في لا. فرنسا. لا، هنايا في فرنسا حدايا، واحد البرهوشه يلاه جات من المغرب عام. وراها باغا تقاد الظروف ديالها. بغات شويه، المهم شافت شوية الفلوس، بغات تعيش شويه. ما كيفكروش يا اختي، ما سمعي. كيقولوش. سمعي اختي الدريسيه، سمعي، هاد السيد انا وياه بدينا من الصفر ومشينا بعيد. وفين مشيتو بعيد؟ شتك مقردعه عندي هنا. المهم رجعتو كيما هذيك اللي قالت لك رجعتو pilote. مشيتي بعيد، انا شفتك معايا هنايا. هذيك عقلتي على ديك القصة اللي رجعتو pilote؟ اه، قالت لك بعت داري. انا المهم بني حفرت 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 ورجعتو، درنا الدار في المغرب، درنا l'appartement، جوج appartements تاع البحر هنايا، درنا لاباس، درنا لواحد الشركات، المهم مشينا بعيد. مشيتو بعيد، مشى بوحدو بقيتي. لا، تسناي la suite، تسناي la suite. المهم ملي بديت الطلاق مشى ولا معيش ليا البرهوشه. المهم كاع داكشي اللي كنت انا كنحفر عليه ولا تتاكل وحده اخرى. اه، اجتهدتي من اجل وحده اخرى. كلات كلات، مشى سكن معاها 7 شهور، جرات عليه ورجعت عند صاحبها كحل. المهم مشات رجعت عند صاحبها، بغى يرجع عندي للدار، قلت لي هذيك اللي ما تكونش لك. هذه هي الواعره ديال صاحبها كحل. والله اختي ما نكذب عليك، فريقي. وراجلك شحال عنده اللي مشى مع دريه؟ عنده 50، 50، 50 عام. 50 ثاني. 50 عام. زيد على ذاك الدري اللي في طنجه اللي قالها 30، 30، عنده 50. عنده 50. المهم صافي بغى يرجع، ما بغيتش نرجع ليه، حلفت ما نرجع ليه، ولادي ما بقاوش بغاوني نرجعو. رجع له بالشروط ديالي. لا لا، ما بغى، لا ما انا عارفاه واحد هو من بكري هكاك، انا عا كنت مغمضه عينيا، فهمتي؟ المهم ما بقيتش بغيت نرجع ليه. عنده هو من عام 50. عنده 50، 50. اي 50، نسيت والله تنسيت، كملي. دابا مشى، المهم شنو دار ليا؟ كان عندنا الشركات دار لهم liquidation judiciaire زعما، ودار شركات اخرين، هو واحد المطور ما نقولش لك، دارهم في سميتو وباع ومشى للمغرب، هز ليا فلوسي رزقي ورزقو، ومشى دار شركة في سميت اختو وبنت اختو. المهم دا ليا رزقي. يعني زرب عليك. زرب عليا، انا كنت شقت فيه، رجعت نخدم الخدمة ديالي، كنت يقول لي نبيعو نسالو نطلقو، ازرب عليا دار ليا رزقي، معليش خليتو هكاك، سالا هنايا كلشي، مشى ليا للمغرب، خلى هنا الكريديات ما نقولش لك، مشى للمغرب دار شركة في سميت اختو وبنت اختو. ملي جيت بغيت نطلق لقيت ديك العمارة اللي بنينا في المغرب دايرها في سميتو بوحدو. بلاتي بلاتي، وحده جات تنصحني وهي كتعاير فيا، خالتو قارية اللغات وما درتي حتى براكه، شوفي الناس، اشوف نشوف الناس، ايوا هي دارتهم، هي داتهم لي على الله. ايوا سمعي la suite. انت عرفتيني اختي ما دايرة حتى براكه، انا راه ربيت اختي اليتامى، انا اختي راه كنت كنشد 1300 الاورو، راه كنت كاريه ب 600 الاورو ومربيه اليتامى، اش بغيتي ندير؟ الناس كيديروا، راه هي كانت هي ويا، انا كنت بوحدي. كنت انا وياه، وكنت كنخدم الخدمة راك عارفه ما نقولش لك، خدمة السبيطارات بالليل. هي راه كانت كتخدم بالليل، انا كنخدم معاها بالنهار. كملي. قلت لك هاد السيد حياتي كلها جات لي 3 المليون في الشهر minimum. ما شاء الله. المهم دابا شنو دار ليا؟ ملي ما بغيتش نرجع ليه liquida ليا les sociétés اللي كانوا هنايا، ومشى دار بهم شركة كبيرة في المغرب سميت اختو بنت اختو باش ما ندي والو. ياك كان واشنو هذاك غايدير؟ عندكم بالنص، ياك كان عندكم داكشي بالنص. كان عندنا بالنص، دار لهم liquidation بحال راه انا وياه ما بقاوش خدامين، ولاو zéro، ودار بحال شركة درتو اخرى دخلت faillite. عليهم باعتهم بيهم. المهم escroquerie. وال secret ولا escroquerie شنو؟ escroquerie. ما عمري سمعتها اختي. ما اش عنديش المهم شركة. كلاني وكلا الدوله. كلات الدوله. خلا كلات الدولة مزيان كلا. دابا راه عندي كل نهار رانا convoqués par l'URSSAF، convoqués par، المهم داك الشيء كاع داك les organismes اللي يعرفوا دوزو في البال، رانا كنمشي نواجههم. مشى للمغرب دار شركة بسميت اختو وبنت اختو. ديك العمارة اللي كنت بنيت انا وياه لقيتو دايرها بسميتو بوحدو. كان تيقول لي اري carte d'identité غادي نزيد سميتك. انا بالنسبة لي راه داري راه سميتي في الديور. المهم دابا اشنو غايدير؟ ما تيقيش اختي الدريسيه شنو دار. شنو دار؟ احنا باقيين بلا مطلقين دابا 4 سنين وحنا في المحكمة في فرنسا، ومشى دخل بنت الجاره عندها 25 عام للدار، ودار هو وياها الفاتحة والبنت حامله ب6 شهور. هو منين كيلقى هاد البنات 25، 24؟ لا، هو ما غاداش نقول هضره الوسخ هنايا، ولكن واحد المهم ما تيتفهمش ليا، ما بقاش تيتفهم ليا. الراجل بغى يرجع باللورانيه، بغى يصغار، ما profitaش في الصغر ديالو. وانت في الصغر ديالك مني خداك صغيرة بقيتي حاضيه عاجري في السبيطارات كتخدمي بالليل. ايوا اختي هو كان باغي الماده. ايوا ها هو جاب المادة وجاب اللي تصرف الماده. وسمعي la suite، سمعي la suite. كل مرة la suite، كملي. ما نكون عيطت عليا واحد الجاره هذه، المهم سيمانه من بعد رمضان، الو اختي راه راجلك هو وبنت الجاره مشاو للعمره. مشى يتوب. هذا واكلني واكل الدولة وما كيهضرش مع ولادو، وهز بنت الجاره حامله بلا كاغط بلا حتى حاجة ومشى للعمره. فما الفاهم؟ راه مشات تجيب هذاك المخاوير. قالك العمرة فيها الروايح والمخاوير. المنافقين ولاو تيمشوا للعمره. فعاود لي يدي مرتو. انت يا صاحبتي ما بقاوش عندك لا. الكابيل اللي انا طلعي. حشومه نمشي للعمره، انا خدمت جمعتهم باش تمشي وحده اخرى للعمره. انت يا صاحبتي الركابي راه ما تقدريش تطلعي طلعه العمرة، قالك راه خسر الركابي وغيديك انت العمرة يبقى غادي معاك، غيقولوا ليه واش le voyage بالكروسه ولا بلا كروسه، غيقول لهم انا راه الشريفة باقا ديري. ندك وندردك كاع، ما تخافي، رانا باقا على مزيناتي. غيقولوا لهم الشريفة ديالي غتمشي معايا زائد كروسه. هادي لا دار لها الكروسه، غيدير لها الكروسه ديال ال bébé وردها يديها معاه. وسامعي la suite. المهم انا ملي عيطت عليا ديك الجاره هما في العمرة، قالت لي راه هز برهوشه ومشى. انايا نصحاب لي غير عايشين هكاك، ما في راسيش راه كانت حامله. ما نكونش من العاكزين هما في العمرة، هبط درت النقاب. ناري خاتمي هرستو. درت، سمحي لي. درتي النقاب؟ درت النقاب ودرت الماسك، واخا كورونا ما بقاتش. مشيت عند الجيران باش ما يعرفني حتى واحد، دقيت. المهم درت l'enquête، جيت سميتها كنيتها بنت من باها سميت امها سميت باها. مشيت لل commissariat، مشيت درت المحاميين، تدبرت على محامي صحيح، وقفت ليه وقفت النساء وقفت العيالات القادات. شنو درتي؟ درت ليه قلت لهم غادا ندير لكم من العمرة غادي تدوزوا للحج. وقلت درت ليهم. المهم درت l'enquête، جيت البنت سميتها المهم شحال باش داي ساكنين في داري، بشحال دخلت لداري، جيت الشهود. او انا مشيت عند المحامي، كتب لي شكاية خيانة زوجيه في بيت الزوجيه، بلا كاغط بلا حتى حاجه. انا عندي باقي عندي الكارت. المغرب؟ في المغرب. ايوا. ايوا اختي، شنو قلت لك؟ جاو ب3 ايام من العمره، باغيين يديروا صداقه. مشيت وقفت على وكيل الملك، تسناها ليا. مشيت للكوميساريه الكبيره، سجلتها. مشيت للكوميساريه. فين هادشي؟ فين مشاو من العمره؟ فين مشاو؟ هما المغرب ولا جاو لفرنسا؟ لا، ما هي ما تجيش لفرنسا، هي بنت المغرب. واش هادشي في المغرب؟ هادشي في المغرب، عايش مع بنت الجاره في المغرب. جاو يديروا صداقه؟ جاو يديروا صداقه، دخلتهم لعند وكيل الملك. مشيت ليه بالصطافيط. والله اختي ما نكذب عليك، مشيت بالصطافيط وثلاثة ال commissaires، دقيت عليه ما بغاش يحل. مشيت بالجاره، مشينا عرفت بنت. المهم جبت l'adresse تاع البنت امها وداك الشيء. جا دق عليها ال commissaire، قال لها فين بنتك؟ تشوهها. دورت، ما نقولش دورت معاهم، قلت لي دقوا شوهوهم كاع في ديك الحومه باش راه بنتها بلا كاغط مع راجلي. المهم دق على امها، قال لها بنتك كاينه؟ قالت ليه لا راه خارجه. قال لها قولي لا ما جيتيش غادي تولي recherchée، فين ما كانت غادي تجي عندنا حتى الكوميساريه. هو يقول لها واش بعدا ولدت ولا مازال؟ قال لي ال commissaire، قلت لها ولدت ولا مازال؟ قال لي امها تنقز. قال لها قولي لها recherchée. وهذاك من اللي دار الشركة دايرها في الدار عندنا، دق على دوك الدراري اللي خدامين، قال لهم واش مول الشي كاين؟ قالوا ليه لا ما عرفناش. قال لهم عيطوا عليه tout de suite، قول ليه الا ما جيتيش غتولي recherchée. المهم مشيت للكوميساريه، طلع رجعت للكوميساريه. ال commissaire قال لي واش وريني تصويره راجلك، ضرب ال carte nationale ديالو باش يديروا recherchée. هو قال لي هو هذا، قلت لك هو هذاك، دار لي recherchée. قال لي البرهوشه كتعرفيها؟ قلت ليه ما عمرني شفتها. قال لي عيط لي على شي جارات identifier ها، حقاش عندنا السمية والكنية. ايوا. عيط لي على الجاره، جات identifier اتها، ولاو recherchés. انا باقا في الكوميساريه يلاه هابطة وهو يجي. جا حقاش عيطوا عليه، قالوا لي راه جاوك البوليس. ايوا. جا ما شافش فيا، شوف اش دار ليا، صورني ورسلها لولدي، شوف امك فين. وانا راه قلت لولادي، ما قلتش لهم رانا فما، قلت لهم انا غادا واحد السيمانة la Grèce باش ما يلحقوش الهضرة، فهمتي؟ قلت لهم غادا للنمسا وانت مشيتي عند باهم المغرب. وانا مشيت نلحق باهم، نوقفوا على وجهه الحقيقي. ولدي عيط لي انا في الكوميساريه، ماما فينك؟ قلت ليه انا مع باك، غادا ندخلو الحبيب باش يتربى. اليونان كملي. ايوا اختي، المهم هذيك الساعة المهم جاو داروا، انا كنت درت المهم درت الشكاية ديالي عند الكوميساريه. قالوا لهم اش تقولوا في هاد الشكاية اللي عليكم؟ اعترفوا حنا مزوجين. باش مزوجين؟ قال لي جبت الكارت الزوجية. قال لي حنا مزوجين دايرين زواج عرفي في المغرب. والعرفي ما كاينش في المغرب. ما كاينش في القانون المغربي. برافو عليك، نقدي العيالات فقديهم. المهم الزواج العرفي ما كيعترفش فيه المغرب ابدا، ما كاينش في الحقوق المغربية. برافو عليهم، ما كاينش. راه مشيت درت زواج الفاتحة مع برهوشه وحميده. لا شوفي هذيك الساعة قالوا لهم غادي عيط على وكيل الملك ال commissaire، قال لي راهم اعترفوا، راهم عايشين بجوج ودايرين الفاتحة. قال لي غادي نجيبهم ليا غدا مع 10 غادي يكونوا في الكوميساريه، يدوزوا قدام المحكمة. اينا غدا ديال شحال؟ زعما هذاك النهار والغدا دازوا قدام المحكمة. صافي باقي ما دازوا طلعتي. ايوا اختي، الغد وقفتهم قدام قدام وكيل الملك. كملي. وقفت لك ال connexion ناكلك. كملي. لا لا. وقفتهم. كتشوف وحده قدام بغينا la وكيل suite. الملك. قالت وحده بغينا la suite، قالت بغينا la suite كاين، la suite كاين. خيانة زوجيه ثابته. تبتيها. انا قالت لي arrête le live، واحد البنت صاحبتي قالت لي arrête le live. انا ما j'ai rien à cacher، انا راه نقولها لهم في وجوههم. إيه لا كتسمعيني، راه نقولها لهم في وجوههم اختي. لا لا، ديك صاحبتك ما باغاش لك الخير، كملي لي. المهم وقفتهم قدام وكيل الملك، اعترفوا، فيها الحبس، فيها الحبس، وعندنا اربعة الجلسات، وباي طريقه غادي اما غادي المهم فيها داك الشيء، فيها الحبس. بلوكي هذيك صاحبتك، راه كتشاطي معاك، كتقراي ليها ياك؟ راه كتسمع لك، راه كتسمع لك. بلوكيها بلوكيها، تنساليو ال live. قلت لك اي. المهم عندنا اربعة الجلسات ونشوفوا la suite اش غيكون. la suite هي هما خلصوا كفالة باش خرجوا كفاله، اذا راه خيانة زوجيه مثبوته. اذا ومشات معاه للدار. لا، ما عندهاش الحق تمشي للدار، رجعت لدار امها دابا. ويلي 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 ويلي. ودابا انايا مشيت هذيك الساعه، مشيت انا جريت وجريت باش درت ورقه، رجع انا البيت الزوجية ديالي داري، وهي تمشي يدبر ليها فين تسكن، وهي normalement ما تبقاش ساكنة معاه تيتحكموا. برافو عليك، مرا ونص، باش يتعلموا اي وحده تخشى في شي راجل مجوج وتقول لا لا اختي، ماشي هو راجل، هو ولد الحرام، انا ماشي نكذب عليك ولا. non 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 non، حنا نقولوا حاشا. المهم هذاك راجلك عندك الحق انت تعايري، حنا نقولوا ولد الحرام من فعايلو، لكن مرا ما تخليش بنتها. لا لا، قالها لها وكيل الملك قدامي، قال ليها واش الدساره ولات في المغرب باش تدخلوا ما عندك حتى ورقة وجالسه مع السيد وكتولدي، هذاك الولد غتحط في الجرنان. راه غيتحط في الجورنال نيت. راه غيتحط في الجرنان نيت. شوفي، واخا يكون هو ولد الحرام من فعيلو، امراة في المغرب بعقلها، انا غيجي واحد يقول لي عافاك عطيني بنتك بزواج الفاتحة، نقول له لا، بغيتيها كوختها، ما فينا ما تجي الكوميساريه تهزنا، راه ما كايناش السيبه في المغرب. لا ما كاينش السيبه في المغرب، الحمد لله، راه حنا في بلاد الحقوق المغربية. برافو عليك يا بنتي، برافو عليك، كلشي قال لك برافو عليك، كلشي كلشي كلشي. قالتها وحده قالت لك بغاو غير الطمع، الراجل عارفه. هي تصحابي، هي تصحاب ديك الدار غادي يديها بوحدو ولا علم الله شنو بان ليها البرهوشه. برافو عليك، من حقك يا بنتي، دافعتي على زواجك. انا ما نخليش عليه الجهد ديالي، ما حد باش نوريه كاينين ولاد الحرام اللي خاصهم هذا الشيء. انا ما فيا ما نوصلش مع هذا الشيء، ولكن ما قللتش الاحترام على ولادك وعليا، انا وقفتك على حقيقتك. ودابا انا ما تنازلش لي على الدعوة فيها الحبس. ولادك غيقولوا لك ما تدخليش بانا للحبس. والله حتى قالوا لي ولادي دخليه. التريكه هادو. لا ماشي تريكه، حقاش يستاهل، ما احترمش. وصاحبتي كنتي تخليه ياكل التمر والحليب جا من الحج. الحج قلت لك من ماشي من العمرة خاصو يدوز للحج، قلتها لك. قول لي نتنازل بشروط، هذاك الرزق اللي درتو وكتبتيه على هذاك الشيء الهدف ديالي خالتي دريسيه، داك الشيء. برافو عليك، من حقك يا بنتي. بقى فيك الحال، ضربتي تماره، ضربتي الليالي في السبيطارات كتخدمي، كتجيبي 3 المليون في الشهر، بقى فيك الحال. ها انت خدمت في السبيطارات، خدمت partout، حياتي كلها دوزتها خدمة. ها صاحبتي الا كانت تسمع تقولها، وجارتي كانت جارتي. فهمتك. بقى فيك الحال الشمته ياك. بقات فيا الشمته اللي انايا مازال ما طلقتش وانت معاود حياتك. علاش اخويا؟ تسنى نطلقوا ونفرقوا داكشي اللي بيناتنا وسير صدقيه. من حقك، برافو عليك. ما قلتي حتى شي كلمة د العيب، قلتي تسنى ولد الناس نفرقوا داك الرزيق اللي درناه ensemble، وديك الساعة عطيني حقي وخذ حقك، والله يسهل عليك، خذها على الله يسهل عليه. انا ماشي عيني فيه ولا باقا باغياه ولا شي حاجة، انا بغيت غير رزقي باش انا نتبرع فيه وحده، وادخل بيت النعاس ديالي، وادخل الفوطايات اللي انا شاريه، والسدادر اللي انا مفصلة. لا. برافو عليك، من حقك يا بنتي، انا معاك، لان كتبقى فيك الشمته. كيفاش انا تكركبت معاك وتدردبت معاك وتكرفصت، ما ربيت ولادي على خاطرهم، كنت كنرميهم في ال guardería في la crèche ونمشي تنجري نخدم ونشد الليالي، ما شبعت منك ما شبعت من ولادي، كنت كنمشي نضرب الليالي في السبيطارات وتجيب رهوشه ديال الخلا تكحش كلشي. لا ماشي مرهوشه، هو لا ماشي نكذب على بنات الناس، راه هو ما فيه ما يسوى. Non سمعي، حنا ما كنشكروش، هو غير كنقول لك كيبقى فيك الحال تجيب رهوشه تكحش كلشي، حنا ما قلناش هو ولا هي، لان ودابا هاد السيدة عجبني في هذاك وكيل الملك، قال لها واش عائلتكم موالفين كيدخلوا هكا بلا كواغط بلا وراق؟ قال عرفتي شوههم واحد الشوهه ما نقولش لك. الحقوق المغربية، تحياتي للناس المغرب وتحياتي للحقوق المغربية في المغرب. برافو عليك يا بنتي، نيشان من الاخر، حيت راه ما كاينش قانون الغاب، راه كاين قانون في بلادنا اللي كيحمي المراة المتخلى عنها. شوفي المراة ما كيبقاش فيها الحال ملي كيمشي الراجل مع شي خانزه، كيبقى فينا الحال. ما بقى فيا الحال، انا بقى فيا الحال على رزقي، c'est tout. برافو عليك يا بنتي، من الاخر بقى فيك على رزقك اللي جات وحده، احنا داويين عليه، احنا كنقولوا هو ولد الحرام من فعيل وكذا وكذا، ولكن جات خانزه ديال الخلا تكحش كلشي، ما قالت لها امها راه عيب وحشومه وعار تاخذي الراجل بلا كاغيط، مصيفطه بنتها بحال بالتعربيت بيعاها بيعه بنتها. قالها لها وكيل الملك، قال لها واش السيبه ولات في المغرب باش تمشوا بلا كاغط بلا حتى حاجة، دوك الولاد فين غيتحطوا اللي غيزيدوا؟ برافو عليك من الاخر. ودابا انا ما نطلقاش، واخا يبغي يحط داك الولد ما يقدش يحطو. شنو كيقول هو من مور هذا الشيء كامل وهو دابا خارج وهي خارجه؟ لا من مورا هذا الشيء كتب لي message، سمحي لي هي وانا دخليني للحبس. قلت له الله ينعل جدك وجدها. المراهقة المتاخرة، سمحي لي هي شرفتو اخر الزمان. ويلي باغي الحبس هو خايف عليها هي وولدها، زعما خايف عليها مسكينه. ما عرفتش هو راه باغا على الدار. انا بغيت غير عفاكم السؤال، الرجالة ملي كيخرفوا 50 واش هذا ولده الصغير طالع في 17 عام وعاد بدا تيبكي، واخد دريه قد بنتك، وزعما مثلا يعني مثلا كتخيل راسك باغاك انت، راه كضحك عليك، راه باغا غير فلوسك هي، وكان عندها دوك الفلوس راه غتمشي مع الشبابي بحالها. اش بغات هي دير les couches؟ واش بغات تعطي الدواء؟ واش بغات القحبه؟ 50 عام مع بنت 23 عام قد ولدو قد بنتو، راه ما باغاكش الشريف اللي كتقول دخليني انا للحبس وخليها هي. مالك جالس، مالك ما عمرك شتي النساء، مالك عند بالك راه هي لو كان عندها الفلوس راه غتمشي مع ولدك، ما غتمشيش معاك انت. راه هي وكان عندها الفلوس غتمشي مع ولدك، ما غتمشيش معاك انت يا شارف. واش كتظن بنت 23 عام قد ولدك غتمشي معاك انت عند 50 عام؟ على زينك على كحل عيونك، راه على ديك العمرة اللي ديتيها ديها لتركيا، ركبها في الطيارة، ركبها في الطيارة. فرحانة بالطيارة، انت راه تبعتيهم بالطيارة النيت. انا قلت لك المهم عجبني راسي في ديك اللحظة. شوفي دابا هو عافاك دابا، شوفي والله يا اختي تحنيت فيه ملي قال لك عافاك خليها هي ودخليني انا للحبس. ويلي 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 ويلي، العشق الممنوع. ماشي العشق الممنوع، الشراف من اللي كيتلفوا. ودابا انت صغر منه يا عباد الله، صغر منه يا عباد الله. وشوفي لك وزيدك هذا عاد جعرني انا دابا. عادي قلت لك اللي ما سمعناه ولينا كنسمعوه. وبرافو عليكم، راه ونص. انا عجبتني، انا والله حتى عجبني راسي. انا وواحد المراة صاحبتي وقفنا وقفه العيالات، ولينا لابسين السبرديلات والعبايات وتنجريو. برافو عليك، ما عندي ما نسالك، مرا ونص. يعني وقفتي معاهم حتى لاخر لحظة. باغي تتبرع، باغي تتزوج، لهلا يردك، خذها عندها 14 عام ما يبقاش فيها الحال. والله ما كيهمني اختي الدريسيه، والله ما كيهمني. انا اللي يهمني هي زعماك انايا تسنى بعدا كاين اخويا تنحيد حوايجي، تن نجمع راسي، تن نفرق انا وياك ديك المادة وسير حقك. برافو عليك. كتشوفي ملي كينوضوا الله يستر، كتجيهم المراهقة المتاخرة، ما كيعتبروا لا ولادهم لا بواتهم لا خوتهم لا خواتاتهم، بحال كيحماقوا. انا متفقه معك في هذه الهضرة. ما راه على بناتو، ما راه على ولادو، ما راه على مرتو، ما راه على العشره، ما راه على حتى شي حاجه. حشومه وعيب وعار. برافو عليك بنتي، درتي داكشي اللي خصو يدار باش نقولوا لا لي الحقره، لا لي الجوع فيه على الراجل مجوج تيطلق اختي وخوديه، لا لي زواج الفاتحة ديك ديال. ودابا الزواج العرفي ما كاينش في المغرب، الحقوق المغربية ما كاينش فيها. عيطت لي وحده البارحين، اقسم بالله راه قلتها لكم الدريات، قالت لي انا مزوقه فيك واحد السيدة مسكينه، راه راجلها قال لها مشيت للمغرب، وراه ماشي في المغرب، راه هو في فرنسا مع واحد البرهوشه عندها كدا 20 عام، راه كيصرف عليها، وراه عطاها واقيلا شي 20 المليون. قالت له عندي كريديات في المغرب، قالت لي انا مزوقه فيك نعطيك السمية والكنية. قلت لها لا ما خصني لا سميه لا كنيه. قالت لي المراة راه صحابها راجلها في المغرب، راجلها راه ماشي في المغرب، راه غير في فرنسا نيت، راه مع واحد الخانزه برهوشه، راه اختها صاحبتي، راه صاحبت راه اختها اللي عاودت ليا، راه قالت لي راه جاب الاخبار مرتو راه عطا لاختي 20 المليون وكذا وكذا وكذا. والمراة مسكينه صحاب لها راجلها في المغرب. هذه هي اللي كيقولوا عليها الشيب والعيب. كملتي يا فلورا؟ كملت اختي. المهم عيد نقول للبنات شوفوا واحد العبرة دوها، ما كاينش الثقة في الراجل، ما كاينش الثقة في الراجل. شوفي نحن لا نعمم تعميم لغة الجهلاء، ماشي كنعمم، ولكن ديروا attention. شوفي اللي بغينا نقولوا، انت شوية كنتي شافك مع احتراماتي، شافك امية ما قارياش. لا اختي ماناش امية، شافني بنت الناس، ما تيبغوش بنات الناس. سمعي حيت قلتي لي وهاد الحوايج ما كيديرهمش اي واحد، كيقول كاري la carte nationale ديالك وكيمشي يكتب على راسو، ما كيكتبش عليك. اتمنى انا ثقة فيه، كانت الثقة التامة. لا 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 لا، ما كايناش الثقة التامة، هذا سميتو التبهليل والتبهنيط. عندك الحق في هذه الكلمة. دابا داك الشيء علاش انا باغي نرجع رزقي، هما المش الطابع. قالت لي وحده باش عرفتيها امية، حيت الفعايل اللي دارت ديال شي وحده ما واعياش. لا لا ما غاداش نقول كل شيء، ولكن راه كان واحد ولد الحرام و un pervers narcissique. سمعي فلورا، هذا ما كيمنعش بانني ملي يكون عندي النص في شي حاجة نكون حاضره وناظره وشاده ستيلو عند ال notaire وعارفه شنو كندير. متفقه معايا فلورا؟ oui متفقه معاك، متفقه معاك. ولكن دابا اش كتقولي نتيا؟ وبات ولادي يدفني وندفنو، هادشي اللي كتفكري. قلتي متفقه معايا؟ اش قلتي؟ كتقولي بات ولادي غيدفني وندفنو، هادشي كله ديال ولادي. هذيك هي الفكرة اللي كانت عندي. لا ما كايناش. لا ما كايناش. منين كاينه واحد الدار شحال من وحده كتقول لك عطيت الراجل الفلوس وقلت له سير كتب عليك، وحده عيطات ليا كتبكي قالت لك جمعت الفلوس وخدمت وردمت، قالت لي وعطيت الراجل قلت له سير شري الدار تنهبط في الصيف وكتب لي النص، قالت لك دابا ملي كنقول له كتب لي النص قالت لك كيمشي باليومين 3 ايام ما كنعرفوا فين مشى. تيقول لها اذا ما كايناش الثقة بيناتنا ياك. وانا ملي شوفي ديك الدار تاع، المهم ديك الدار تاعت واحد المدينة ما غنسيتيش المدينة، ملي بنيناها ولقيت في الصح في الاخر راه ما كاينه سميتي، حنا تنقول لي هذيك ما فيها سميتي، تقول لي واش بيناتنا شي حاجة، هذيك راه ديال ولادنا ماشي ديالك ماشي ديالي. لا لا ديال ولادنا، اذا ما تكتب لا عليا لا عليك، كتبها على ولادنا، انت مكتوبة عليك وديال ولادنا. وراه هنا فين بنادم خصو يحضر عقله. وحده قالت لي الفساد والعمرة، مال هو دابا كيقول لك فساد؟ لا على سنة الله ورسول الله. مال هو دابا كيقول لك فساد؟ هو راه يخرج عينو ويقول لك لا مرتي وحامله معايا وكتموت عليا، ندخل انا للحبس وتبقى هي برا. هو راه غيخرج عينو غيقول لك لا انا قريت الفاتحة ومراتي اسلامية، هو راه ما يقولكش فساد. انت اللي كتقولي له الفساد والعمرة، هو يقول لك ماشي فساد. شكرا جزيلا الدريات ديالي، تحية كبيرة لكم، كنحماق عليكم، بسلامه. شكرا جزيلا فلورا، الله يوقف معاك بنتي، وبرافو عليك، وتحية للمراة المغربية الحرة، برافو عليك بنتي. شكرا، الله يسهل عليك الغزالة ديالي. واخا تشوفوا بنادم كيضحك على بيه غير الله، حتى واحد ما كيبغي هاد الماصله هادي، انا حاسه بها. واخا كتضحك مسكينه، كتكوني عايشه مع واحد الانسان كتقولي هاد السيد هذا راجلي وبات ولادي والده معاه 4 غيدفني ولا ندفنو، كتجيك الصدمة من اقرب الناس اليك اللي ما كتكونيش عواله عليهم. كيبقى فيك الحال، كيبقى فيك الحال normal، مسالة عادية، غيبقى فيك الحال. عليكم السلام ماريا. دريات بلا دريات تابوناو في القلب l'orange باش ما يطيحش ال live. مرحبا بك بنتي. لا يخطيك، كي دايرة؟ كلشي بخير الحمد لله. بدا يا بنتي. خالتي الدريسيه، بغيت غير نستشر معاك في واحد الموضوع. عندك الغوات. وقيله الزنقة هاكا. ودابا خالته وشوفي انت. غوات غير في الزنقة ماشي عندي في الدار. ودابا يلا يلا مرحبا. قلت لك خالتي الدريسيه بغيت نستشر معاك في واحد الموضوع. اييه. دابا انا في عمري 29 عام. اييه. وقاريه، عندي 3 ديال les diplômes، وفي الدبلوم ديالي الاخر تعرفت على واحد الاستاذ قراني، mais ما هضر معايا زعما وما تعرفنا حتى ساليت انا le diplôme، حيت بقينا زعما en contact عادي كاستاذ و étudiante. واش قراك انت كتقولي le diplôme؟ شنو قريتي؟ قريت الفلاحة. عليها كتقولي le diplôme. كملي. جيستيون، فهمتي. المهم وكانوا يعني des formateurs معانا تما، وهاد الاستاذ هذا عائلته جيران ديالنا، هو كان براني زعما. المهم à part كاع هادشي بقينا كنهضروا غير عادي زعما بيناتنا، تلميذ واستاذ، مع لا دراري مع لا مع بنات زعما عادي. امتى بدينا كنتعارفوا زعما هكا كنهضروا في الحوايج personnels حتى خرجت، حتى ساليت الدبلوم صافي بقينا كنهضروا بحال هكا. ما كانش مبين لك حتى حاجة. لا تا ساليت عاد بدينا كنهضروا زعما كنتعمقوا في الجماعة ونهضروا، راكي عارفه الهضرة ونتكونيكطاو زعما بزاف وهذا. وقالها لي نيت، قال لي ودي راكي عارفه حكم الخدمة وهذا، راه الناس زعما كيكثروا الهضرة، غنهضروا ولا غنتلاقاو ولا ما غيفهموهاش زعما عادية. صافي مرة يعرضني على قهوة، تقهوى وعادي normal. المهم قال لي ودي راه عجبتيني وانا راه déjà مزوج ومطلق وعندي ولد. عنده الولاد؟ عنده ولد مع المراة اللي طلقها. وانت كنتي كتقهوي معاه عاد قالك عجبتيني؟ دابا عرضني على قهوة، قال لي واش ممكن نديرو قهوة المرة كاع الاولى، اول مرة يعرض عليا. فاش قال واحد ملي يقول لي تقهوي معايا راه باينة شي حاجة، راه شكيتي بانه بغاك. ايه راه باينة، راه ما يمكنش. كاين اللي مثلا صديق تقهوي معاه راه déjà كتعرفيه عادي، ولكن هذا كتهضروا غير في التليفون حتى لواحد النهار قال لك واش ممكن نتقهوى ونهضروا، راه صافي باينة باغي يهضر في شي حاجة. لا اختي انا ما نتقهواش مع صديق، انا الا حصلت نحصل على انا الا حصلت نحصل بعدا على الصحيحة، نحصل مع الصديق. ناكل هرماكه على وعا كنضحك مع البنات. عرفت. ناكل هرماكه غا على الصديق. انا ما غناكلش هرماكه زعما عادي، داكشي راه حنا قرينا. ما كنهضرش عليك، عليا كنهضر ماريا. كملي كنضحك معاك سياسي. قلت لها ما نتقهواش مع الصديق. اي تكون شي حاجة صحيحه حتى هرماكه. المهم بحال شحال هادي كان شوية الزيار والعائلات محافظين. دابا راه قرينا مع الدراري، راه تيجي الدري عندك حتى الباب ويقول لك عطيني الدفتر الفلاني ولا يعني عادي تخرجي رحله معاهم عادي. دابا في هذا الوقت. المهم بقينا كنهضروا عام، مده عام. انا دبرت في خدمة، مشيت خدامه صافي. شفت هذاك الشيء كيطول وانا نجلس معاك، قلت له ودي بدا ما نبقاو نطولوا في هاد الهضور، وهنا تقهوى، هنا نمشيو نشوفوا هاد البلاصة، لا نمشيو نشوفوا هاد البلاصة. دابا الا كانت عينك في المعقول مرحبا، ما كانتش عينك في المعقول خليني انا نشوف حياتي نيشان. باش بدا ليا قال لي انا ما بغيتش وحده خدامه. قلت ليه ودي عرفتيني كنقرا وعرفتيني علاش قريت باش نخدم، وما غاديش زعما ما غاديش نبقى ما خداماش. قال لي ودي انا راه جربت يا هاد المراة خدامه، راه متزوجت بموظفه كما قلت لك، وهذا داكشي ما مسلكنيش. قلت ليه من حقك. وعاهي استاذ جايب الماندا، عاهي وين قردوا في المحل، عاهي والله لا ما علينا. قلت ليه ودي المهم كل واحد من حقك الا ما بغيتيش لي تخدم من حقك، ولكني فاش قلتي هاد الهضرة هادي انا راه بغيت نخدم. قال لي واه حتى لهاد النقطة دابا ما غنتفاهموش. قلت ليه صافي نوقفوا، علاش نبقى نديك وتجيبني، نديك وتديني وتجيبني ونجيبك بالهضره. مشينا ما هضرناش تقريبا شي شهر بحال هكاك. عاود سول فيا، قلت لها شحب الخاطر، خصاتك شي حاجة، شنو زعما علاش سولتي فيا؟ قال لي ودي واش ما هداكش الله زعما تانولي ديك الفكرة، وانا راه بغيتك ما لقاش بحالك وهادي. قلت لها ودي واخا يلا غير قرر، غير خذ القرار ديالك واش غتجي للدار ولا ما غتجيش للدار، انا غادي نقسم الخدمة. المهم انا بغيت غير نزيرو ونشوف واش غيتاخذ فعلا قرار ولا لا. قال لي ايوا عندي عاوتاني حاجة اخرى. قلت ليه انا هي اش عنده؟ قال لي عندي كريدي. قلت ليه ديالاش الكريدي؟ قال لي ودي المراة اللي طلقت المراة اللي طلقت راه عطيتها 5 المليون ديال المتعة. ما كنحملش شي واحد يجي ياخذني ويبقى يعاود لي على الكريديات ديالو. جيني ناضي واقف على رجليك ولا خوي الطريق. قال لك ودي راه عندي كريدي ديال 5 المليون باقي كنعطيه طريطات ديال المتعة ديال المراة الاولى. وانا نمتع بلاتي انت يا غرقتي وانا نمتع لك المراة الاولى، نمتعها لك انا. علاش تقول لي خويا عندي كريدي؟ صبري راه بقى ليا عام نساليه باش ندفع في الدار وندير نيت المراة. قلت ليه هو نبقاو دابا مجرجرين، دابا حنا هنا كنتجرجر معاك، ما انا مزوجه ما انا مصاحبه مقاد ما انا مطلقه ما انا قلت ليه وزيد حتى العمر راه 29 عام تبارك الله، فين غادي نزيد باقي نتسنى؟ قلت ليه شوف شي وحده ديال 22 عام تصبر معاك واحد 4 سنين هي هذيك. صافي قال لي ودي انا ما نقدرش، هادو هما الظروف ديالي، انا عندي كريدي خصني نسالي، ملي نسالي عاد غناخذ الخطوة ديال الزواج. بغيتي تصبري معايا راه غتعرفيني واش ولد الناس ولا ماشي ولد الناس، انت ما قدرتيش تصبري انا راه ما نقدرش ندير زعما نهرس شي مبدا من هادو. سمعي انا شي واحد، انا عندي هاد الدريات، انا عندي هاد القضية ما عرفتش فيكم نتوما ولا لا. شتي انا اللي يجيني بالجواز نهار الاول ما نصبرش معاه، جيتيني على الجواز زيد نتزوجو. اما الا كان جا في الاول باقي صغير على التصاحيب في الاول كتقولي المهم جاني direct، اما جيتي على الجواز زيد الجواز. تسنيني عام مطلق بولد وعندك 5 المليون جالس كتخلص فيها ونبقى انا مجرجره مشوجره جالسة نساينك. جيتي على الزواج تزوج direct. دابا هاد هذاك العام كله غيبقى يقول لك الو خرجي نشوفك، خرجي تقاوي، ها انت وليتي مزعوطه. دابا هاد الجرجير هو اللي ما حملتوش، وزعما ماشي ما نقولش لك خايب، تيتعامل معايا بعض المرات كنطيح فشي مواقف هكا ديال الصح ديال النيت، خاص شي خوك نيت ولا باك يوقف معاه كنلقاه، باش ما نكذبش عليك عندي شي حاجة. حنا دايرين تجربه، شنو هاد الوقيف مثلا خوك ولا مثلا عندي شي concours هكا ولا خصني نديبلاصا للرباط ولا هذا، هو يديني ويجيبني. راه صاحبته بالسيف عليه، هو راه عنده داك نشاط، نهار ضربي لك غير تقول له ديني الرباط يقول سيري للكار. المهم ما علينا، مثلا هكا خصوني فلوس ولا حصلت ولا ما عمري قلت ليه عطيني صراحة الله، ولا قلت ليه محتاجه، ولا هو تيقول لي هاكي ولا يحلف لي عليها ولا يدير لي مثلا درهم stock و 100 درهم صافي النيت. صافي النيت انا نعطي 100 درهم، انا اللي بنت كنعطيها تدويره غير للدراري الصغار. يعني هذا شوف الماديات وهذا الشيء ماشي اشكال، الاشكال دابا هو non ما فهمتينيش، ماشي المشكل في الماديات، بالعكس راه خذوهم فقراء يغنيكم الله، ولكن باش يجرجرك راه عام راه زايد حياتك، راه غتولي عندك 30 يلي راه هذاك الشيء. دابا التجرجير دابا هو اللي ما بغيتش. انا قلت ليه ما عيبتكش، من حقك تفكر كيف بغيتي، وتا انا من حقي نفكر كيف بغيت. راه ما يمكنش ليا نبقى مجرجره معاك بحال هكا، وانت بعقلك كبيرة تا انا كبيرة بعقلي. صافي كنتي على دابا هو شوفي يقدر مثلا انا نقدر نصبر على حاجة وحده، كتعطي الكريدي للمراة سكني معاك راه غناكلو تفصيل واحد اللي كتاكل فيه غناكل فيه حتى انا، وما غاديش نولد ندير ولادي حتى تكمل الكريدي. اما باش تخليني عند با تبقى تديني وتجرجر فيا وتقهوى معاك غير غتشوهي، وعندكم الدوار صغير ما غياخدك حتى واحد. ايوا صافي المهم خليتها بحال هكا، مرة نجاوبو في هضره، مرة يصوني ما نجاوبوش، ما صافي تا انا تلهيت في الخدمة ما وصافي بقى هادشي مبرصني. واش غادي نبقى عاطيه فرصة نتسناو هاد السيد تا يمتى يحن؟ لا ما نتسناش، انا je suis contre. Non سمحي لي، انا je suis contre نتسنى شي حد. الا جاك شي ولد الناس دق بابك قولي بسم الله وسيري. راه تخافي يبقى مجرجرك حتى ياخذ حتى هو الدبلوم ويتخرج ويكمل استاذ ويصيفطوه لشي مدينة اخرى، شي دوار اخر. صايبي كل دوار مدوع فيه وحده. لا الحبيبة ديالي ما نساينش، ما تسنايش اللي ناوي المعقول سيري معاه. المهم ماشي استاذ في التعليم زعما العادي، هو مع وزارة الفلاحة، ما عنده فين غيدي بلاصة بلاصتو نيت تما. المهم غير كنقول لك كاين اللي انا ما نساينش، انا اللي جا راه هذا هو الاشكال. ماريا سولتيني وكنجاوبك وكتقاطعيني، ما غنساينش. الا جا شي واحد ياخذك قولي بسم الله وسيري ديري ولادك، راه العمر تيجري. راه هذاك الشيء. المهم عقلي كيف ما بحال هادشي اللي قلتي لي، عقلي تيقول لي ودي واش انت هبيله تبقاي دابا مجرجره كتسناي انت السيدي سالي كريدي دير هو تيدير شي الراجل ملي سمعي شي الراجل ملي كيكون كيخاف عليك على الاقل يقول لك اجي نضربوا الكاغيط ديالنا وبقاي مع والديك غير تنكمل واحد الكريدي واجي. قلتها لي هو راه والد ولدو، هو راه بلاتي، هو راه والد ولدو، راه انت اللي كتضيعي حياتك وعمرك. فعلا قال لي ما بغيتش ندير حوايج ديال البراهش، نجي نخطبك ونديرو داك الشيء رسمي ونقول لك ايوا جلسي عند والديك تسناي عام. وراه هذا هو اكبر قد انا قردي تنخلص الكريدي، هذا راه هو التبرهيش. شحال عنده هو العام؟ 38. ايوا نبقى مقرده في دارنا ثاني تندير 30، هو راه مطير ولدو، راه انت اللي ديك la ménopause راه ولات كتجي على 30. والله الا هادشي اللي قال لي غنوليو في عيد ديال التبرهيش، انا من غدا نجي نخطبك ولا من غدا. انا جاوبتك ماريا، الله يسهل عليك ماريا، انا جاوبتك الحبيبة ديالي. الله يحفظك. انا ما نقدرش بنادم جا على الزواج يجي على الزواج.